الحمد لله الذي أبدع الأخلاق والأرضين. يا صديقي الحميد، واسمع كلامي. إن اللغة الإنجليزية هي لغة عالمية، طرقها واسعة واستعمالاتها جارية. سيروا في الأرض فانظروا من الناس، كم من الناس يتكلمون باللغة الإنجليزية. هي لغة عالمية، ويفهمها الكبير والصغير والقريب والبعيد. بالإضافة إلى ذلك هي لغة الطائرة والسفينة، ولغة الزراعة والتجارة، ولغة السائل والمسافر في كل مدينة. يجب عليكم أيضا أن تسيروا في الأرض وانظروا أن اللغة العربية مرغوبة اليوم في البلاد العربية، في السوق والعيادة، في الشركة والوزارة، في السفر والإقامة، في التعامل والكتابة، في الصناعة والتجارة، في المهن والزراعة. من عرف العربية قضى حاجته ووصل غايته وسهل أموره في حياة مليئة بالتعاون والطمأنينة. أخي المحترم، وأما الإنجليزية فهي لغة الجامعات الكبرى ومفتاح الكتب العصرية. فيها